أكثر تفاصيل في هذا التقرير الذي أعدته الزميلة عربية الشيخ. أشهر عديدة قضوا هؤلاء بين هذه الخيمات بعدما اندلعت الثورة الليبية، وقرر القذافي أن ينعتهم بالجرذان وأن يطاردهم ليتركوا كل ما وراءهم ويفروا بأرواح عائلاتهم وأطفالهم الذين لا يملكون ذنبا لدفع أرواحهم البريئة ثمنا لدكتاتور تخلى عن قناع الإنسانية منذ ما يقارب 7 أشهر. وها قد حان أخيرا لهذه الخيم أن تفارقهم بعد أن تمكن الثوار أخيرا من كسر حاجز طرابلس بعد أن بات الأمل من جملة الأمنيات. قلة هم من تمسك بمخيمات اللاجئين لأسباب مرضية أو لقلة إمكانيات توفير العيش الكريم، خاصة في هذا الشهر لنسائهم وأطفالهم بعد أن دمرت منازلهم ونهبت أملاكهم من أتباع القذافي وكتائبه، وبالتالي اختاروا أن تكون موائد إفطارهم في أول رمضان لهم يمضونه خارج موطنهم الأصلي هذه الخيمة التي أصر فريق قطر للإغاثة أن يوفروا فيها كل الخدمات التي تعوضهم ولو بنسبة قليلة جدا عن الطعم الحقيقي لأجواء رمضان. بمناسبة رمضان قدموا في وجبة إفطار الأطفال الصغار، وجبة فطور الصباح زادة، عندنا وجبة الإفطار بعد الأذان، مع العشاء نتاع الليل نعطوهم وجبة حلويات. عندنا مقهى تحل من الأذان حتى الأذان، معناها من شقان الفطر حتى السحور، فيها عصير وفيها قهوة وتاي وكل شيء. وعندنا سحور في الليل نقدمه. احنا جالسين لين اخر الناس تروح، يعني ما راح نسيب المخيم وناس محتاجه تجلس فيه، مش ممكن نخلي المخيم او ناخذ فيه اي قرار قبل ما نأمن الناس كلها طلعت راحت مناطقها سليمه ومعافاه. يعني بابتسامات جديده استقبلتنا وجوه البعض القليل ممن بقيوا في المخيم. فرح انتصارهم كان واضحا، ورغم فرار القذافي وتراجع الكتائب وتوفر إمكانية رجوعهم فإنهم لا زالوا هنا. تعرض منازلهم أو مناطقهم لإصابات ولا أي حاجة، فهم حبوا يكملون هنا رمضان. يقول بدل ما أروح هناك أنا أتعب مثلا وأدور احتياجاتي لرمضان، خلينا أجلس الفترة هذه لأن العيد إن شاء الله أطلع. يعني هذه وجهات نظرهم. فيها أربع حاجات يعني ما تسمح لناش نمشوا غادي، لكن ما زال يعني فيها تنظيف للبلاد ومن الألغام اللي دارهم ولا كلها. يعني عندنا صغار ما نقدروش نطلقوهم غادي. تم العبث في بيوتنا وتم تخريبها، وإن شاء الله بعد شهر رمضان يتم إصلاح هذه البيوت ويتم تعويضها، وإن شاء الله نعود إلى بلادنا آمنين سالمين بقدرة الله تعالى. شوق اختلط بالحسرة وفرح اختلط بالألم، هذا ما كانت عليه ذكريات أليمة التصقت بأذهانهم وترجمتها هاتين الطفلتين اللتين اختارتا أن تتغنيا بالشهيد كإجابة عما التصق بأذهانهم من ذكريات الثورة. شهيدنا الغالي ما غاب عن بالي، ذكراه تؤلمني وتقطع شرياني، مدى عساي أقول حدث فاق العقول، فعبرني يا ربي يا عالم الحال. خلت أغلبية الخيم من لاجئيها الذين فارقوها مسرعين إلى موطنهم مع انطلاق أولى إشارات دخول الثوار إلى طرابلس. فرحانين نقولوا هلبة برشا، تقولوا أنتم فرحانين والصغارين هانين ساوين ما شاء الله، واحتفالات في تطاوين. الحمد لله، يعني الحمد لله الله ينصر الثوار وإن شاء الله يشدوه الطاغية. والله يعني الحمد لله هذا نصر لنا وللأمة العربية كلها، مش غير لنا احنا بس. لما دخلوا ثوارنا لطرابلس فرحنا، درنا مظاهرات ويعني فرحنا لثوارنا تقدموا باش ينحوا هذا ونفكوا منه. فرحة ما توصفش. تطاوين هذه كلها مسيرة ريتها، تطاوين كلها جماهير تطاوين من تطاوين وليبيين كلها مسيرة لغاية تقريبا الفجر قاعدين مسيرة تاعها. إن شاء الله يتم تحرير طرابلس، ونحن على أبواب أن يتم القبض على القذافي وإن شاء الله تحرر ليبيا بالكامل. فما الذي تخبئه لهم الأقدار هناك؟ وهل أنهم سيجدون أخيرا الاستقرار الذي افتقدوه منذ اندلاع الثورة؟